صار ابو يعقوب. كفو يلا ارفعها. الحق الطير. بطل ثلوجة. والله يعقوب يحسبنا عيد. بطل ثلوجة ابو يعقوب، بطل ثلوجة. انها سمكة التونة العنيدة. كم واحدة كم واحدة؟ والله انه العبوين صيد. يبي الحمد قوم تحتك قوم جاسم. وعها فوق. والله يا جماعة اليوم رحنا سياحة صدنا نطلع. والله 70 مليون ألف ضلعة. يعني مسويها مفيوح. صبر خلي ولي ممكن خوانته يا ابني. ولا بطق له شيء يركب روحه نفس الخباز. بتروح لها وتبشر بكذا. يا جبتها من ما انتهى. نعم هذا اخونا جاسم. نعم سمعوا صوت الدرك. عباس صوت الدرك. نعم ابوي نعم. نعم صوت الدرك. على فوق رفع السنة، رفع على فوق. ايوه كذي عشان تجي وياك. ما انتبه يا جماعة حق اخونا جاسم. تشقح. كفو اخوي كفو. نبي المنتبه يا جماعة حق اخونا جاسم. نبي المنتبه حق اخونا جاسم يا جماعة. واد على فوق السنارة. ايوه كفو حبيبي كفو يا احسن جاسمي. احسن الجاسمي. هوس عليه بعد السنة. ايوه يا سلام. الجاسمي يصير سمكة تونة العنيدة. احسن الجاسمي. هذه نبذة التونة العنيدة استوت عميدة. احسن اسحب
كفو عليك. هذه كابتن الوحش. اي نعم كنا صايد. يا سلام بينت سمكة التونة العنيدة. بينت. شلون الصيد اخوي؟ خلاص اليوم ما في نادي اخوي ها؟ خلاص. يعطيك الصحة والعافية. صيدنا ما شاء الله. نبي يصوروا الكوت علينا زيادة بس ما كم ساعة لعبوا الكاستنج؟ ساعة ونص ساعتين. هاي صيدنا كم؟ ساعة ونص؟ ساعة ونص تقريبا. ساعة ونص ما شاء الله. والله